ፈንቅል ኤሪ ሚዲያ تقاطلتي مدبات فنقلير ميديا كمي تمسيو نلو محموس 26 مقابيت بكالاي تحست مدبات قريب اللخو نمكتالكم بخبري عدم سنة مكتال كبرات تقاطلتي بتي كدامين ريا قداس زعبامس ان فيلم بغطتا مساقرنا يرترا زتتحازو قينو حبرت اوروبان ودب حبرات هاقراتن اب كتم اسمرا نسب سلطان منكست يرتران كالوت قداياتن اب زكايد وركبات مسوطة تعايزو زرقي حمو زركب زلو زحقوس مقلتن حبريتان بغطتا نابخم كبلو ركب مستر حريشة اب حريشة وتنعاتن زلاقة السرارحة إيرترا تمال 25 مقابيت كلتا 26 أمباسادر جونا دارمنين حلافيت لوق حبرت أوروبا بإيرترا مستر عرفاي نبره مستر حريشة أفرايا قباب مكياد بزعبا بوليستات حريشة إيرترا استراتيجيكاوي كدامنتات كمون مس حبرت أوروبا أبزولو ناي متحوار عدلات تزراريبن أبتم اللوات مستر عرفاي نبره حارستوت زقاتمهم بوزح شنقات زلو بدوطات مفتاح زتنالو كل مداون حارستوت ماكل زغبره ناي حرشا استراتيجي ايرترا زرجيرو ات منستر ايرترا فلوي اغرو ايكولوجي قرص هاجر انعقبت مس علما وشوتوتات زلاقنت السماما ابتفطرو زتمركز فتحن مدنفاع زلواتو فاينتون اغلعو امباسادر دارمنين كلنتنا بهاري بوليستات حرشا ايرترا بفلاي دما امت عصاف كليما اورغانيك حرشا كمون بمحبرسب زمرح المعجو تكورم قانو افلو طيبا اتزاته امت عبار حبرت اوروبان ايرترانون زتكور خينو ات منستر ابز حلف عمتات متعبار بركت زبلعوتات بروجكتات زبتح مس حبرت اوروبا نزنبر حيال شركنت زلوات ناقط قليتو بتوساخي ابز ركب اب منغ حبرت اوروبان منستر حرشانا ايرترا ننوي عمتات زخيد بروجكتاتن كمون سمومعاتن تخايد يركبالو اتزرر بزي نتا منغ ايرتران حبرت اوروبان زلو حبر اوتو فاينت معباي وحسنت مقبن امقاقبان قتالنت اكبابن كمون لمعات قطرات بمهازنت نخلو زحاق فاسرار حرشا وفرن معباين زدلدلن كم زخونيو حبرت اوروبا اب موداتا مغلطيتاتو دمدي مزركب زلو كبرات تقاطلتي فنكل اير ميديا اذا قداس تشبتاب حبرت اوروبا بإيرترا اب قطاتو اسفير و زركب زلايو اب مونغو حبرت اوروبان منستر حرشانا ايرترا ناينوي عمتات بروجكتات تتعايزو ابايتاون عودات بروجكتات تتكبيراميوم حجقا كلتيوم اكلاتن وغناتن نايزقتل عمتات عبيت بروجكتات بخمس عينت منقدي زاتن ركباتن اكايدوم يركبو منغسي ايرترا ناي قدامنتات هيبو زسر حالو زلو قداي وحسنت مقبي نمرقاتن ناي ايرترا حرشا ناب زمناوا قباب نمعبايو ازو مشارختا اكلاتك ابزو قداي اب ايرترانا اقداس حاجزات نابركوت يركبو كبرات غاتاتلتي كابزو قداياتن زيناتاتن كيوتانا قوامي توكيل ودب حبرات اقرات اب ايرترا ويزرون هالافالجي اب كتم اسمرا زكايدتو نايسرح مبتحن مسو تتعايزو اسفيراتو تركب زل حبريتا كم زلوه بغطتا نابخم كبلو بعد ما منستر حرشا ايرترا وكلت حبرات اقرات اب اسمرا بزركب موديل حرشا ماكل زتوادده اورغانيك اغروتيك سوليوشن عدتا كايدوم اوشتا اقر زعبي موزوتات زتوادده نكليما زتعم حرشا بوتيتو شركنت من نبابرون محيال زدر خمراي زتبابيع كتبل ابتو زكايدتو كم زعينت نايسرح مبتاح قال مسكر نتايبا تركب الله زا فيديو بغطتا نابخم كبلا. So we are here today at the invitation of the Honourable Minister of Agriculture, Minister Arifine, and he's invited us to see this model farm, which is an incredible initiative bringing together climate-smart agriculture, a circular economy, zero waste, organic farming, and really looking at how it is that you can use everything that you have from kitchen waste to seaweed and fish waste to have a completely organic agriculture that is healthy and nutritious for everyone. And this model, the presentation that we heard today, is that this is using research, innovation to look at how this can be scaled out across the country. And what was really interesting to hear today is that because of the investment and the choice to be completely organic,
that this is a country that is not being impacted by the increase in fertilizer prices at this moment. And so we can already see the choices that are being made that are climate safe, that are healthy for people, and that protect and grow the economy. كبرات تقاتلتي كم زاب فيديو كنكتاتلون كنعزبون زتنحنا قوامي توكيل ودب حبرات هاجرات إيرترا ويزرو نهلا فالجي أبتاب كتما سمرا زكادتو نايسرح مبتحن زتعزبوتو كنتاتن بخنز عينت من قدي أدناغوتا قليتات ركب الله منغستي إيرترا أبزت فلالي مديات عبيت عوتات النامزقب يركب الله بفلاي أمدي حرشانا إيرترا زمزقب زلو أتبابعتي عوتات نعنان إيرتراوين زعقوز دبتاب زيناتاتن كوين يركب كبرات تقاتلتي نابتي كالاي نوريا قداس زعبامس نسجر سعود عرب نسودان كتو حاسباز نبرت ناي بليونات دولارات وتعدراوت وارات دو كم زبولتو لوم كابتا هاجر تابن زيناتاتن وتي يركبالو إذا نسودانن سراويت منغستو سودانن عبيت تفعيتات كوين يركب أب مونغو كلتين هاجرات ناينوي عمتات زخده استراتيجيكاو زمدناتات زتنع كوينو كوينات سودان دهر مخصاتو سعود عرب نسراويت منغستو سودان عبيت حاجزات كتقبر زتنعت هاجريا بسنك تاما كلاي مبراق تغسيتو زركب زلو حادقين يقنتاتن سعود عرب أقات إنواز زركب زلو قطباوي حادقاتات أب قمت متاو نسراويت سودانن منغستو سودانن كتو حاسباز نبرت ناي بليونات دولارات وتهدروات وراتن حاجزاتن دو كم زبولتو لوم تأتابن زيناتاتن كابتا هاجر كم دوتين مراقبتات ناي سودان نمجتاتن بمتكاس عبيت زيناتات تأتيبن زركبات الله إزخا نسراويت منغستو سودان بعبيخا نمنغست ناي تهاجر أب عبيت حاجاتات زت خوين يركب سراويت منغستو سودان أنتار طغام تحيلتات أريسيف نلعلك للتعامتات حيال زخونو كينات إنا كاد يركبالو طغام تحيلتات أريسيف كاب حبرات إمارات عرب بمنقدي جيبيا بيلو حاجزات كاتوم تنحن اللون بفلاي أبز حلفة كنيات أبدوات إثيوبيان سودانن حيال كينات يكادالو سراويت منغس إثيوبيا أبون طغام تحيلتات أريسيف بمسلاف إثيوبيا ناي نفرتب كيناتن دروناتن حاجزات مقبار نزوك نتات ناي سودان صلوافة إيراتو لتركبالا إزخا سودان كاب حبرات إمارات عرب نزمت حاجزات دوك توبلون كتب كوتاترون سلزي كالت إذا هاجر وقح تبحة أب حركاتات كتودق نبورتوريتات كوين يركبالو سعود عرب كم هاجر نتا أب سودان زي كاد زلوكينات دون مبالو نبرزدنت أمريكا دونالد ترامبن منغس نايت هاجرن تغطات كتقبر تنحن اللان بسنكتي أما كلا مبراق تغسيتو زركب زلو حادقن يكونتات سودانن حزب سودانن أغالبون ناسانو يخدلو سعود عرب وسيلاتو تركب زلا كنز عينت سقمتات كا نمنغست سودانن سراويت نايت هاجرن أب عبيت حادقاتات زودق وسانو قوين يركب كبرات تقاتلتين أبتال ساين ناي موداتا نوري زعبا نسجر بغدتا مس إيرتران كلل تقراين قداي تمدو زتا تحازو قينو لومي أب كتما أكسوم أب مونغول علوتو تادروين أزستي ناي إيرتران كلل تقراين وسان ناقداسن ركبات كايد كمزو على متصومبا كربت زلوم تقارو تابن حبريتان هيبهم نا يركب اللو أبدلومي كايد وعلي زركب زلو كمز عينت ركبات بوغن كلل تقراي هايلي سلاسة قرماي ودن بيتي مقبي هايلي أبرات سفايدون كل هنتا ولد جرجس زت ساتفو كون كلو بوغن منغست إيرترا لعلوتن وسنتن وتهدروين أزستي أبزو قداي كم زترخبو أبزو حبريتا بزردر تقليتن تتغيسون يركبالو أمونغو كلتي إزبتات زت فترة عمرون ركباتن نابل علوت سبسلطانن وتهدروين أزستن تسغاغيري زركب زلو سرعات بلصقنا نكلل تግራይ ነዳድን ካልኦት አገደስቲ ሓለኽቲ ነገራትን ከያቶ 360 ከርዲን ዋይ ዝርከብ ዘሎ መንግስቲ ኤርትራ ንትግራይ መተንፈስን ምፍጣር ዝተፈላልዩ ምንቅስቓሳት ኣባይታ የካይድ ከም ዘሎን ዓበይቲ ሓገዛት ከም ዘበርከተ ተጋሩ ኣብ ዝተፈላልዩ ዓበይቲ መድረኻት ምስክርነት ገቦ ጸኒሖም ኣለውን እዚ ሎሚ ኣብ ኣክሱም ክካየድ ውዕሊ ዝርከብ ዘሎ ከምዚ ዓይነት ወሳኒ ርክባት ኣብ መንጎ ላዕለዎት ወተሃደራውያን ኣዘዝቲ ናይ ኤርትራን ክልል ትግራይን ድሮን ኮራኩር ስርዓት ብልጽግና ነውፅን ሻውለትን ፈጢርሎም ይርከብ ኣሎ ተጋሩ ነቲ ኤርትራ ንክልል ትግራይን ንህዝቢ ትግራይን ትገብረሎም ዘላ ዓበይቲ ሓገዛት ዝህብዎ ዘለው ገለገለ ምስክርነት ሓፃር ቪድዮ እናባኹም ከብላ ሓንቲ ርግፀ ያ ሆይለ ዛራ ሻዕብያ መንግስቲ ኤርትራ ኣብ ታሪኹ ዋላ ዕጥቂ ቃልሱ ገይርዎ ዘይፈልጥ ንትግራይ ይገብራል እንታይ ገይሩ ኣብ መዓልቱ ይነገር
وايطيوم نتم دقهم هذا كلهم حدا نيكم انديو እንደ ሀዝና ግዛዕ እስካየርካ ሀዝና ስታይ ነይሩ ግዛዕ ልኩም ድሕተቶ وخالي نقرفوا احنا حتى قراين كلنا اكلنا ورقلنا حفتلنا سليطلنا عالم ترفنا وازي اغيرنا مدحنت كايناتو تتكوس كايناتو نكو زي حصركم كايدنا دلنا بعل حصير بزي ابو قب حصيرس كما اخ غبر ابزانا انبسا كايدنا دل محمد تسمع حد ازي حيزو كالت حد ازي حيزو من اواو دسالي ناو تادسه برنتن تسنن كوينم داغرغس كوينم دحرك 10 كوينم كوي مريحون وتوك وك هذا العلش كيلومتر سو كوينم يمرحون كوين على دله نزي تقام سيت عندي سيت خاونا يولن مچ ግን ዋላ ግዛዕ ይጎር ተገረን ሕልትና ይተኩስ ወላህኑ ሁሉ ግን ትህዙ መይሩ ወይ በቃ ተኩል ከለ ክድንግጽ ይውልን ሰላም ውዒሉ ሰላም ይሕዳር كبرى تغطاتلتي تفتيرو زركب زلو صمدون ركباتن كساب كندز عينت درجان رحكتن تسغاغيريو زركب زلو صمدو كمايل اتغتسل كبرى تغطاتلتي فنكل ايري ميديا نولوما اداليز نبركو كالاي تحست مدبات ازغ تكتاتل وتنحكم يتمثل نيرو صباح بكال مدبات كساب نرغب سلام وسناي ابزلخمو بروخم شد كريم فنكل ايري ميديا